السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني زي ما انتم شايفين مطر مطر مطر. واو مطر. المطر يعني ما نقدر نطلع عشان الجوال ما يخرب. قريبا لي أشتري كاميرا عشان أنزل معكم، أنزل لكم. الحين نبي نوريكم الشارع. يا والله مطر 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 مطر. معليش يعني لا. يعني زي ما شفت هذا مطر مرة قوي، ما أقدر أطلع أصور لكم يعني شيء. يعني زي ما انتم شايفين والله مرة شنو هذا. يعني إذا تبون تحديات اكتبوا بالكومنتات، إن شاء الله ننزل. شو هالشعر. يلا مع السلامة. لايك سبسكرايب ومع السلامة.